cambiando gli azzi.
السلام عليكم. وعليكم السلام. في سوداني عندك؟ سوداني لا والله. لا في العربيات اللي هي الصغيره دي. ما انا بتلخبط فيهم. لا عربيه صغيره خالص كده. اه لا باتريه عامله زي الباترينا صغيره كده. ما فيش هنا في الفيفث افنيو؟ لا هتلاقي بس ممكن قدام شويه. هقول لك في 53 53 هتلاقي واحد على اليمين. تمام ماشي تمام، شكرا حبيبي، شكرا.
siguiendo. Esa marca.